السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذه النشرة الجوية خاصة بأحوال الطقس حسب آخر تحديثات النماذج العالمية. كنت عزيزي المشاهد تشاهد قناتنا لأول مرة، لا تبخل علينا باشتراك للتوصل بجديد أحوال الطقس بالمغرب. إذا فيما يخص الحالة الجوية لهذا المساء السبت 11 يونيو بحول الله متابعينا الأكارم، فمن المتوقع أن تستقر الأجواء في معظم مناطقنا المغربية كما يتضح من خلال هذا النموذج، مع تسجيل تكون بعض العواصف الرعدية كما يتضح من خلال هذا النموذج في مناطق متفرقة وضعيفة من المغرب. هذا فيما يخص توقعات أحوال الطقس إن شاء الله الخاصة لهذا المساء. بالنسبة كذلك للساعات الأولى من صباح يوم غد الأحد إن شاء الله، فمن المتوقع أن تستقر الأجواء في معظم مناطقنا المغربية مع تشكل عواصف رعدية قد تشمل مرتفعات الأطلس الكبير وكيمدن وكذلك منطقة مزميز وتبانت كما يتضح من خلال هذا النموذج، مع استقرار الأجواء بباقي مناطقنا الشمالية وكذلك المناطق الوسطى والمناطق الجنوبية من المغرب. هذا فيما يخص صباح يوم غد الأحد إن شاء الله. بالنسبة كذلك للساعات الأولى من مساء نفس اليوم الأحد 12 يونيو بحول الله، فمن المتوقع أن تعرف معظم مناطقنا الشمالية وكذلك المناطق الوسطى من المغرب تكون عواصف رعدية كما يتضح من خلال هذا النموذج باللون البرتقالي. أما فيما يخص مناطقنا الجنوبية فسوف تعرف استقرارا في الأجواء بحول الله وقوته. هذا فيما يخص متابعينا الأعزاء الساعات الأولى من مساء يوم الأحد بحول الله، وقد تستمر هذه العواصف الرعدية إلى حدود الساعة 8 مساء بحول الله وقوته، فنرجو اتخاذ الحيطة والحذر. هذا فيما يخص يوم الأحد متابعينا الأعزاء. بالنسبة كذلك ليوم الاثنين 13 يونيو بحول الله، فمن المتوقع أن تعرف الفترة الصباحية استقرارا في الأجواء في معظم مناطقنا الشمالية والوسطى وكذلك مناطقنا الجنوبية من المغرب. هذا فيما يخص الساعات الأولى من صباح يوم الاثنين. بالنسبة كذلك لمساء يوم الاثنين دائما، فمن المتوقع متابعينا الأعزاء أن يعرف مساء يوم الاثنين بحول الله تشكل زخات مطرية قد تشمل مرتفعات الأطلس الكبير أمزميس وكذلك أوكيمدن كما يتضح من خلال هذا النموذج. وقد تعرف المناطق الأخرى بحول الله تكون عواصف رعدية قد تشمل مناطق الشمال والمناطق الوسطى من المغرب، قد لا تكون مصحوبة بزخات مطرية كما يتضح لنا من خلال هذا النموذج. هذا فيما يخص يوم الاثنين مساء يوم الاثنين بحول الله. فيما يخص كذلك الساعات الأولى من مساء يوم الاثنين دائما، فمن المتوقع متابعينا الأكارم أن تتوسع رفقة التساقطات لتشمل مختلف مناطق الوسط المغربي كما يتضح من خلال هذا النموذج، تلوين ورزازات وكذلك مرتفعات كيمدن وكذلك أمزميس تبان تنغير الرشيدية عفوا بن ملال وكذلك ميدلت وخنيفرة وكيكو ووطة الحاج، وكذلك قد تعرف منطقة تازة نزول زخات مطرية قد تكون رعدية بحول الله. هذا فيما يخص توقعات يوم الاثنين مساء بحول الله متابعينا الأكارم. هذا فيما يخص توقعات الاثنين كما ذكرنا متابعينا الأعزاء، وكما تلاحظون من خلال هذا النموذج فروقات العواصف الرعدية التي ستعرفها المملكة قد شملت الشمال المغربي وكذلك الجهة الشرقية من المغرب وكذلك بعض مناطق الوسط المغربي. أما فيما يخص مناطقنا الشمالية فمن المتوقع أن تعرف استقرارا في الأجواء. إذا هذا فيما يخص يوم الاثنين القادم بحول الله. نلتقي في نشرة قادمة بحول الله، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.